السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في بلادي فقط يسجن المظلوم ويبرأ الظالم، يخون الأمين ويؤتمن الخائن، يتهم الوطني بالارتزاق ويوصف المرتزق والعميل بالوطني. في بلادي يعمل الدكتور والمهندس والأكاديمي بائعا متجولا أو فرانا أو عامل بناء، ويعين الجاهل والأمي رئيسا لجامعة، والبلطجي مديرا للأمن، وشاهد الزور قاضيا، والسارق أمين صندوق أو مديرا للمالية. في بلادي يرقى العملاء ويسجن العلماء، ويتسيد القتلة والمجرمون وقطاع الطرق واللصوص وشذاذ الآفاق والمنافقون والدجالون وخريجو السجون، وماسح أحذية الموالي والغلمان ممن يؤلهون الفرد ويدعون الأحقية الإلهية بالسلطة، ويستعبد الأحرار ويقصى الشرفاء عن وظائفهم، ويهان العزيز ويذل الكريم، وينفى الوطنيون الأوفياء. في بلادي يعاقب المجد والمجتهد والمخلص في عمله، وتمنح المكافآت والعلاوات والمناصب والراتب الأعلى للغائبين والنائمين في بيوتهم والمهملين لواجبهم الوظيفي والوطني. في بلادي لا جدوى من المؤهلات والشهادات والكفاءات، فالوساطات والسلالات هي الشهادة وهي الطريق لنيل أعلى الدرجات والمناصب. في بلادي فقط يولد ابن السيد لواء، وابن اللواء نقيبا، وابن السفير ملحقا، وابن الوزير وكيلا، وابن الوكيل مديرا عاما، وابن المدير مشرفا، وابن المشرف مسؤولا عن الجبايات، وابن الفقير خادما وتابعا أو حارسا على أبواب السيدات والسادة. في بلادي فقط أصبح الفقر سيد المكان، والجوع صاحب السلطة، والسلطان والمرض رفيق الأجساد والقلوب، والصديق المقرب لكل إنسان. فالرواتب تسرق، والمساعدات الإنسانية تنهب، والأدوية والمواد الغذائية والمشتقات النفطية تباع في الأسواق السوداء. في بلادي فقط يموت الأغنياء من التخمة، ويموت المواطن على أرصفة الحاجة والجوع وفي طوابير الغاز والخبز. يذهب أبناء الأثرياء والمسؤولين إلى المدارس والجامعات ليحصدوا أعلى الشهادات، ويقذف بأبناء الفقراء إلى المتارس والجبهات ليحصدوا الفناء وينالوا رضا السيد وآل بيته. في بلادي كل شيء محرم إلا القتل والسرقة وقطع الطريق ونهب أموال الفقراء ومصادرة الممتلكات والعبودية والظلم. في بلادي فقط حرم على المواطن الماء والدواء والكهرباء والغذاء والسلام والأمان والحرية، وأحل له الأكل من براميل القمامة وبقايا موائد تجار الحروب وصناع الأزمات والقابضين على السلطة، ومما أفلت من بين أنياب هوامير الفساد. في بلادي فقط يبيع الجوحى أبناءهم مقابل كيس من القمح وعلبة من زيت وشربة من ماء. في بلادي فقط ما زالت الأغنام والأبقار والحقول والمحصول والإنسان ملكا للسيد أو للشيخ، إن شاء أعطى وإن شاء منع، إن شاء أعتق وإن شاء قتل. في بلادي فقط كل شيء غال وباهظ الثمن إلا الإنسان بلا ثمن. في بلادي تنتهك الأعراض والحرمات بأيدي صبية أمراض باعوا ضمائرهم للشيطان، فتسبى الحرائر ويعذبن في سجون الطغاة، وتلفق لهن التهم زورا وبهتانا لإخضاع الرجال وابتزاز الأموال وقتل روح المقاومة وتكميم الأفواه. في بلادي أيها الإخوة تقتحم البيوت ويطرد أهلها، وتفجر فوق ساكنيها، وتنسف المساجد والمآذن ودور القرآن، ويلعن صحابة رسول الله، وتمترس المدارس والجامعات، وتحرف المناهج الدراسية لتفخيخ المستقبل بجيل لا يؤمن سوى بالنبي الحوثي وما جاء في ملازمه، وكل ما سوى ذلك فباطل. في بلادي يقتل الابن أباه والأخ أخاه والجار جاره، تنفيذا لقوانين السلالة وخزعبلات الطائفة، وإرضاء لشهوة الموت والقتل لدى رب مران الذي يمنح صكوك الغفران ومفاتيح جنته لكل مجرم وقاتل يقدم دماء الأبرياء قرابين مغفرة لينال رضا مولاه ورحمته. في بلادي لا تكاد تشرق شمس أو تغيب إلا وفي كل بيت وعائلة وقبيلة نواح وعويل وعزاء وثكالى يندبن مقتل ولد أو أب أو أخ أو قريب. فالموت دفاعا عن قداسة السيد هو الدليل الأمثل على إخلاص الزنابيل وولائه من مطلق لكاهن مران، والمقابر الجماعية هي أبرز منجزات قناديل اليمن الجديد. في بلادي فقط تلقي الدمعة والكلمة والرأي والآهة بصاحبها في غياهب السجون والمعتقلات، وتمنح الرصاصة والقذيفة من أطلقهما في جسد الوطن وسام الشجاعة والفروسية. في بلادي فقط يعيش من يستحق الموت ليموت على يديه الآلاف ممن يستحقون الحياة.